السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم سي موبين تي في مرة أخرى، دائما مع الدروس ديال المحاسبة أو لا لي لوسون دو كونتابيليتي جينيرال. مرحبا لي زيليف ولا لي ستوديون ديال لي زي يو تي، مرحبا لي ديبيتون في لا كونتابيليتي، الناس اللي يلاه بداو، وكذلك مرحبا بلي تكنيسيان كونتابل ولا لي كونتابل اغريي، لانه مره كان كيما كنديروا كنراجعوا كنستافدوا الجميع وكنعاودوا نتفكروا بعض الاشياء اللي هي عجيبه. ان وصلنا في لا كونتابيليتي امورتيسمون، وهضرنا في لا لوسون 27 على لي زامورتيسمون لينير لي زامورتيسمون ان امورتيسمون ديغريسيف، وغادي نبداو الدرس ديالنا دابا بلامورتيسمون لينير. Donc l'amortissement linéaire est très simple. L'amortissement est la constatation de la dépréciation d'un bien au fil des années. En linéaire, on calcule l'amortissement à partir de la mise en service du bien. Ainsi, si le le bien est mis en service au cours de l'année, on effectuera un prorata lors de la première année, mais également de la dernière année. إذن l'amortissement هي كنكالكوليها لينير وفيها كما قلت لكم هي فيها واحد لا بورسيون، حيت هي سي دي انويتي. دونك سي كوا لو برانسيب دو لامورتيسمون؟ دونك مثلا ان بيان مثلا اللي شريناه ب 5000 درهم، او لا مثلا نقولوا حنا ب 10000 درهم مثلا، كيف ما بغى يكون في لي موبيليزاسيون كوربوريل. حنا نديرو نخدموا دابا كوربوريل ولا انكوربوريل سي لا ميم فاسون، مي دابا حنا غادي نفهموا aujourd'hui le système de l'amortissement linéaire. Un bien qui 10 000 dirhams. Ok. Mais c'est quoi le bien? La nature des biens. Maintenant, on a matériel de transport. Matériel de transport. Ok. Un matériel de transport, la comptabilité d'INA, معروف au niveau juridique, la législation en France, كذلك la législation au Maroc. Le législateur a les coefficients. Pour un bâtiment par exemple, pour un bâtiment, la période de l'amortissement est sur 20 ans. يعني le bâtiment من بعد 20 عام لا فالور ديالو نقدروا نقولوا بانها تاخذ لامورتيسمون ديالها وكتحيد منها تقريبا في 20 عام، يعني كتموت لا فالور ديالو، لا فالور فينال ما كتبقاش اللي كيعطيك هذا. يعني تقريبا نقولوا في لا كونتابيليتي سي با لا رياليتي، في لا كونتابيليتي au niveau juridique la loi vous autorise à diviser هذاك لو مونطون sur 20 ans، وكل عام كتحيد سكون ابل هذاك لو مونطون ديال لا بورسيون ديال كل عام، وكتدخلو في لي شارج في واحد لو كونت اللي كنسميوه حنا دوتاسيون او زامورتيسمون اللي غادي نشرحوه من بعد. دونك باتيمون 20 ans. Matériel, un matériel ou un mobilier de bureau, matériel et mobilier de bureau 10 ans. هذا هو ملي كنخدموا بلا حنا دابا في l'amortissement linéaire constante. Pour un outillage ou là un matériel, un outillage par exemple, matériel outillage, ça dépend de 5 à 10 ans. دونك في الماتيريال اوتياج باسكو تيكون عندنا شي ماتيريال اللي لا فالور ديالو ماشي مجهده، مثلا ماشي القيمه ديالو قويه ويقدر يموت لينا في 5 سنين، دونك اون دوا لامورتيغ على 5 سنين. ولا عندنا ماتيريال صحيح اوتياج صحيح تقدر تامورتا على 10 سنين. دونك وعندنا فينالمون ان ماتيريال دو بيرو دو لا ميم فاسون، ماتيريال دو بيرو دو لا ميم فاسون، يعني دي ماشين اللي كنستعملوهم في البيرو تنسميو ماتيريال. اما هذا موبيليي دو بيرو كنعطيوه 10 ans. دونك ماتيريال دو بيرو تعطيو 10 ans، وكذلك جاتنا تنعطيو حتى هو من 5 حتى ل 10، وتيبقى لنا سكون ابل لو ماتيريال دو ترونسبور اللي هو اللي غادي نديرو واحد لو كا ديالنا. لو ماتيريال دو ترونسبور دائما معروف، الماتيريال دو ترونسبور عنده 5 سنين، يعني تعرف واحد الطوموبيله يعني كي فاري entre 4 et 5 ans، ولكن غالبا في لا ليجيسلاسيون en vigueur surtout au Maroc on applique 5 ans.
une voiture qui est utilisée مثلا في l'exploitation de l'entreprise bien sûr هادشي كلشي كان ما يمكنلكش انت تيوتيليزي واحد لا فواتور ديالك وتدخلها للشركه نو سي دي فواتور جوريديكمون ملي شديتي لا كارت غريز ديالها ولا لي بابيي دو فواتور تلقى بانها سي فواتور ابارتي على لا سوسيتي هذه هي اللي عندنا الحق نديدويوها ونديروا لها لامورتيسمون ونستافدوا منها على لامورتيسمون لينير سور 5 ans. دونك حنا فهمنا ماتريال دو 30 دونك حنا في لو كا ديالنا دونك باتيمون 20 ans, mobilier de bureau 10 ans, matériel outillage entre 5 et 10 ans, matériel de bureau on peut dire entre 5 et 10 ans, mais le matériel de transport il est amorti sur 5 ans لان في 5 سنين الطوموبيله او الكاميو او كيف ما بغى يكون كتموت لديك الحاله ديالو لان 5 سنين هو كيضرب بطبيعه الحال سي لوجيك. Donc, comment on doit calculer l'amortissement? D'abord, on va prendre le cas du matériel de transport. D'abord, on va prendre le cas du matériel de transport. Par exemple, c'est très facile. D'abord, on a 5 ans. C'est là pour la comptabilité, un amortissement linéaire, دائما عقل من 5 ans, غتشد انت ديك 100% لان غتكون 100% غتسالي après 5 ans la valeur ديالها c'est-à-dire on va la réduire à 0 donc 100% غتديفيزيها par 5 ملي كتقسم 100 على 5 شنو تعطينا 20%. ça veut dire quoi? ça veut dire مثلا في لي زانويتي اللي غادي نستافدوا منهم حنا في لا كونطابيليتي جينيرال اذا كما قلنا لي زانويتي وغنديروا لو طو ديالها في هذا لو كا اللي قلنا بانه خرجت لنا لو طو دامورتيسمون لينير في هذا لو كا ديال الماتيريال دو ترونسبور الي 20%. سا في دير كو في لاني ان غادي نحيدوا منها 2000 درهم لان 20% ديال 10000 درهم هي 2000 درهم 2000 درهم. عاوتاني في ان بلس 1 غنحيدوا منها 2000 درهم. الا كنا شريناها حنا هذا تيتر ديكزومبل هادي شريناها في لو 1 جانفي ديال لاني ان سا فو دير كوا كو غادي نديرو لامورتيسمون بوندون اون اني ما عندناش ان بروغاتا دي موا دونك في لاني ان بلس 2 عندها 2000 غنحيدوها منها كل عام في لاني ان بلس 3 غنحيدو منها 2000 دونك عندنا 4000 او في لاني ان بلس 4 غنحيدو منها 2000. الا شفتو شحال كنحيدو منها في كاملين 1 2 3 4 5 غتعطينا 10000 درهم. دونك هذه هي سكون ابل اللي كدوزنا في سكون ابل واحد لو كونت اللي غادي نقريه لكم ولا دوتاسيون او كونت دامورتيسمون في لا كلاس 6 غادي نوري لكم من بعد اللي غتكون هاد كل عام كدوز فيها 2000 لانه سي دي كونسومابل سي دي شارج هاد لا دوتاسيون دونك غدوز في 1000 ان في لاني ان 2000 في لاني هذا 1000 ولكن من بعد 5 ans غادي il va perdre هاد لا فالور ديالها غتولي on peut dire que la valeur ديالها est 0 mais ça reste ولكن هادشي اللي ربحناه حنايا في لي دوتاسيون اون طون كو شارج كنستافدوا من الدوله كتمنحنا هذا القانون ديال لي زامورتيسمون ولكن تتبقى دائما لا فالور اللي عندها في لاكتيف ديالها دائما في لو بيلون ملي كنحلوا لو بيلون من ان حتى لان بلس 4 ملي كنشوفوا في لاكتيف ديالنا كنلقاو دائما 10000 درهم. دونك ولكن انت استفدتي انها كتضيع من ديك لامورتيسمون ديالها ديك لا ديفالواسيون ديالها on a عندنا واحد لافونتاج ولا ديبريسياسيون ديال هذاك لو بيان كناخذوه حنا فلوس تقريبا وكنزيدوه في لي شارج لان كل عام كنحيدوا 2000 درهم على سكون ابل ان امورتيسمون لينير كونستون اللي كيبقى بلو ميم كا. ولكن بعض المرات تيكون عندنا ان بروغاتا. الوغ ملي كيكون عندنا ان بروغاتا لا فورمول هي ساهله كتكالكولي هذوك لي موا اللي كاينين وكتقسمهم على 360. الوغ في لو كالكول ديال لو بروغاتا باغ اكزومبل دائما خصكم ديروا هذاك لو طو فوا لو طو ديال لامورتيسمون اللي هو 20% باغ اكزومبل وغادي تضربوه في لا باز اللي معروفه هي 10000 درهم وغادي نضربوه فاش غادي نضربوه في كذلك في لو طون اللي عندنا لو طون على 360 لان لاني كوميرسيال ديالنا هي 360. باغ اكزومبل مثلا الى خدمناها الى شريناها نعطيكم اكزومبل. دونك لا فورمول ديال لو بروغاتا
الا كانت لان كيفاش لو بروغاتا لان بعض المرات ما كتشريهاش في لو 1 جانفي كتشريها مثلا في لو 15 جوان دونك باغ اكزومبل اون فواتور achetée acquis une voiture acquise في لو 15 جوان دونك خاصك تحسب ليها واحد ال 15 يوم اللي باقا لها لو 30 جوان يعني من بدات لامورتيسمون ديالها دونك خصنا نحسبوا شحال من شهر عندها دونك عندها جويي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر دونك عندها 6 شهور بلاس هذا دونك عندها اش غادي نقولوا غادي نحسبوا جويي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر دونك عندها 6 شهور ولكن بلاس واحد ال 15 يوم le mois de juin. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on doit calculer ce qu'on appelle le prorata. Donc le prorata اللي كيكون واحد الايام ديال لامورتيسمون اللي غنستافدوا منهم هما شنو لان غنكالكوليو كلشي بلي جور دونك شنو غادي دير مثلا هذيك 6 شهور مثلا غديرها 30 يوم وغتزيد عليها 30 يوم وغتزيد مثلا كندير هنا باش نبسط عليكم 6 ديال المرات 1 2 3 30 1 2 3 4 5 6 دونك خصك تجمع هاد التوتال ديال هاد الايام باش كتكالكوليها او نيفو دي جور ومن بعد شنو كادي دير بلاس هاد لي 15 جور اللي كاينين اللي شريتيها في النص ديال جوان دونك عندها 6 شهور و15 يوم 1 2 3 4 5 6 و15 يوم ملي كتجمع داكشي هاد لو بروغاتا هو لا فورمول ديالو كومون اون لو كالكول on le calcule بحال هادشي دائما لا باز يعني le montant brut multiplié par le taux d'amortissement هذا multiplié par quoi par le temps يعني شحال من يوم و divisé par quoi par 360 jours لان l'année commerciale في la comptabilité عندنا هي 360 jours دونك تبارك الله عليكم كنتمنى اننا درنا واحد الانيسياسيون في لامورتيسمون لينير باسكو كاينه اون امورتيسمون ديغريسيف وكنتمنى انكم فهمتوا هذا البرانسيب ديال التقادم ديال لي بيان اولا لو برانسيب ديال لا ديبريسياسيون اولا لا ديفالواسيون ديال لو ماتيريال ولا لو بيان اللي عندنا في لاكتيف اذا تبارك الله عليكم وكنتمنى هذه الحلقه او هاد لا لوسون 28 عجباتكم وحاولوا تشتركوا في القناه ديالنا وتشجعونا وتعطيونا لي رومارك ديالكم ولا عجبتكم شي حاجه او لا شفتوا شي حاجه اللي ربما بغيتوا تزيدوا تفهموها ما عليكم الا تلايكيو لي فيديو بارطاجيوهم او لا تصيفطوا لنا اون رومارك في لي ميساج ديال في لي كومونتير ديال الفيديو تبارك الله عليكم والى اللقاء مع سيمو بان تي في